حيو الزير، حيو القبضايات، هي هي رجال، هدول هن القبضايات الوحوش. اخلع، اضرب، ايا وحش، وحش، روح فوت عليهم، فوت عليهم يا قبضاي، ورجيهم لهالصيصان مين هو الزير سالم بليلة. اخلع والله، شكو شكو، ايا وحش، وحش، اطحش، روح بحش. لك وين الموس؟ وين الموس تبعي ولك؟ هاتوا لي الموس، وين الشبرية ولك؟ ايا وحش، شكو والله، شكو والله. حتى يا بضاي، حيا الزير، روحي، هي هي البضايات، حيا البضايات والله. يا جوب عليهم، يا وحش، وحش، هاي هي رجال ابو الشوارب كلها. روحي، روح المراجل، اخلع، اسفع، يا وحش، شكو، يا لسهراتك ولي. العمى شو هذا؟ لك يروحوا قتل هنن ومبيض الخسيل تبعون. العمى نزعوا لي ام الجو تبع الحماس والزقرتاوية كله. معقول ينطوا نطة وحدة من الزير قبليل المهلهل القبضاي، القبضاي والوحش والزقرتاوي لمبيض اوريس وحبل الخسيل؟ معقول يخرب بيتهم ماتياسون صحيح هن والدعايات تبعه. غيرين هالمحطة يا مرة، ضاج راسها بلا ما اقوم شرط لي شي حدا تشريط هلا وشكو موس ابعج وبعج. طول بالك تقبرني، هلا بيورموا زلاعيمك وهي غيرناها، بس لا تعصب. لك وين الزلم؟ وين القبضايات؟ يا باطل عليك يا نصار ابن عريبي، يا باطل عليك. شنقوه العواينية، شنقوه، شنقوه هالاندال، تفو على شواربهم، حريمات وزويز صغار. لك وين الموس؟ وين الشبرية؟ روح يا عمي طلبة، والله صاب الحبل، صابه. يا جدع، حيو الجدعان، اخلع. لك وين الموس؟ وين الموس تبعي ولك؟ والله لشرطهم تشريط والله. يا باطل عليك يا ابن عريبي، يا باطل، اخلع. نصار ابن عريبي انشنق يا رجال. وين زقرتاوية وينون؟ لك يا باطل، يا باطل، باطل عليك يا ابن عريبي. طبوش بلا شعره منكوش نزل على الحارة. طبوش شعره منكوش. لك ان شاء الله بتروحوا قتل انتو والشيبس تبعكم والسم الهاري. لك معقول نصار ابن عريبي البطل القطع القبضاي عم ينشنق ويقطعوا الشنق تبعه الطبوش وشعره منكوش؟ يخرب بيتهم ما احونهم صحيح. لك ما تم فيه الناموس النوب ولا شو؟ العمى تركوا الزلمه مدندل على الخشبه وعم يرفس وحطوا لي دعاية طبوش شعره منكوش. العمى بعيونهم اذا بيستحوا. غيري لي هالمحطة يا مرة، فار دمي، ها والله فار دمي. طول بالك ابن عمي، والله خايفة عليك تبيض قد ما عم تتحمس وتعيط، وهي غيرناها. ها شو عم تعمل هون قدام الباب ولا؟ لك شو عم تعمل هون قدام الباب؟ يا حرام يا حرام، كمشوا لعب بدر الخروق. حيو معتز القبضاي، حيو معتز الوحش، حيو العقيد. خلاموس، لك خلاموس لهالتشتوش الخروق هذا. يا حرام يا اب بدر الخرطي، يا حرام راحت عليه. ما عاد عرف يحكي، خريط من خوفه. راحت عليه. انتباه انتباه وشوية حذر، لا تخلي أني تنغاز مصدر الخطر. خلي العمى شو هذا؟ قنينة غاز، غاز. لك ان شاء الله بتنفجر فيكم قنينة الغاز. يخرب بيتكم ما احوانكم صحيح. نزعوا لي ام الاصطهاج ونزعوا قتلة اب بدر وما خلوه يركب المزراب. يخرب بيتهم ما احوانهم صحيح. شو هذا العمى؟ كله دعايات ومعايات. لك على قد ما عم يحطوا دعايات صرنا نفكر انه عم يقطعوا الدعايات بالمسلسل. يخرب بيتهم ماتياسون صحيح. خلص اطفيها مخلوقة ربك، اطفي التلفزيون. طاش حجري والله، ها طاش حجري، بلا ما هو من خلال شي حدا موس او شي سكين انكو تكرارو، العمى يضربوا هن والدعايات تبعون. احسن شي اقعد على ال fake بوس وفسفس لي شوي، بلا ما ضوج عليكن هلا. ها والله تضوج. عجبكن الفيديو انت وياها؟ عجبكن؟ استنونا الحلقة الجاية، واعملوا like وسقف قضايق، واعملوا like وصبف قضايب، سقف سبب قضايب، صبب قض سبب. لك لا مفايون عيونهم ما صعبة، يحطوا كلمة سهلة. ضروري الجحشنة يعني؟ ضروري. ليش الفلسفة؟ العمى. المهم في زر لونه احمر تحت مكتوب عليه هي الكلمة صبب قضايق، صبب قريش، يلي هو اشتراك، يعني اشترك، افقسوا لهذا الزر، فقس افقسوا على قناة عائلة نصوح، عائلتي يعني. يلا au revoir، سلام عليكم يعني بالانجليزي.